ماكله قلبي. يمكن يومية من وحدها تروح وتشوف ناس تزوج، شفت لك كذا مرة، شفت لك كذا مرة. القرآن الكريم حتى هسه اخر مرة منين شفتي لي؟ هسه غير صراحة. ايه اسمع. القرآن واخذت الرقم همين. ايه واريد اخطبها الك. منين؟ توكل على الله، انت عليك منين؟ من يا دولة؟ با وين واصله؟ اي الالماني. اي والله. والله تريد تتزوج، ما تزوج. يومين ثلاثة هنا عندنا. انور هالايام والله خاصة هالفترة كل صاير صراحة. احس طارين علي من كل شيء حتى من الهواء. صراحة عندي حب التملك. والقران ما احس اتغار علي. اي والله. يا بعد عمري شلونك انت زوينة؟ والله الحمد لله. صحتك عوافيتك. اذا انت زين انا زين. محتاجه شيء انت؟ لا ما والله انت لا تخلون هاي، انت حتى اخوانك علمتهم علي كل ما حكوا قالوا انور بالفلوس. والله ما ادري يقولوا تحبك. لا والله ادري بيك ايش قد. والله لا على فلوس. طبعا امي قاعدة بصفها هسه، صار لي 3 اشهر ببغداد، كلت قلبي، حسستني رايح مدري وين يما، وتغيرت والمحنه وما ادري علي من يا يما، غير عندي شغل باقي هنا. انت لو رحت هناك تنسانا حتى. شلون انساك؟ من الصبح لين خابرتني كاميرا. اي ما يخاف، كانت يعني الكاميرا شو اشوف من عندها الكاميرا؟ شلون يا حبيبتي؟ ساعة يمي يما، غير شغل ومش شغل ونطور من نفسنا، شلون يا بعد حيل؟ حتى لو شغل مثلا غير تروح لك شهر هناك. انت مشتاقت لي؟